Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. L'univers plus physique-chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons des exercices dans la page 34 et la page 35. Donc on va commencer par je vérifie mes connaissances. يعني أنني كنتحقق من المعارف نتاعي. Donc l'exercice numéro 1, texte à trous. تكست اترو يعني تكست فيه فراغات، فيه ثغرات خصنا نملؤ داك الفراغات. اذا شنو هما لي مول اللي غادي نملؤ بهم دوك الثغرات، ديك لي بوينتيي. دونك لينيتي دو ماس اي لو، يعني وحده الكتله هي. اذا كاين عندنا الغرام، كاين عندنا الكيلوغرام، ولكن بما ان الكيلوغرام هو الوحده العالميه اذا غناخذوا الكيلوغرام. دونك le kilogramme, son symbole est الرمز نتاعو kg. Donc هذا هو الرمز نتاع الكيلوغرام. On mesure la masse avec une. إذن avec une يعني شنو هو l'instrument qu'on utilise، شنو هو الأداة اللي كنستعملو. On utilise une balance. ولي بالونس عندنا بزاف بطبيعة الحال. حنا تطرقنا في هذا الكتاب لا بالونس روبرفال ولا بالونس إلكترونيك. Donc là est une grandeur liée à la quantité de matière. Donc il a qu'un le volume qui atteint l'espace occupé, le volume, الحجم qui atteint l'espace occupé par le corps. بالنسبة la masse qui atteint la quantité de matière. Donc la masse, الكتلة، شنو هي الكتلة de point de vue physique؟ هي مقدار له علاقة بكمية المادة. شحال ما تزادت الماده شحال ما كتزاد الكتله، شحال ما نقصت لا ماتير شحال ما كتنقص الكتله نتاع لو كور. دونك هنايا غنمشيو لدوزيامون كونيتر لي زونيتي، اتعرف الوحدات. بوتيتا كومبليتي. دونك 2.1 كيلوغرام est égal en غرام. دونك هنا الا بغينا نستعملو جدول الوحدات مزيان، بغينا نخدمو بدون جداول الوحدات كذلك، سي تافو دو شوازير. دونك حنايا غادي نحاولو نستعملوا واحد الجدول ديال الوحدات. دونك اللي كيخلينا نمشيو من الكيلوغرام للغرام والميليغرام. دونك غناخذوا واحد الطابلو ديال كونفرسيون. دونك غناخذوا الطابلو ديال التحويلات، هو هذا الطابلو الكامل اللي فيه الطون وفيه الاخر، ولكن حنا غنحتاجو غير لابارتي ديال الغرام دونك الوحدات الصغيره. دونك عندنا 2.1 كيلوغرام. 2.1 هذه هي 2.1 الفاصله كانت هنا. حنا فين غاديين للغرام. دونك اون فا اجوتي 2 زيرو. اذا شنو غتعطينا 2100 غرام. عندنا التحويل الثاني، عندنا 208 ملغرام. دونك 208 ملغرام اكوا سيت ايغال اون غرام. دونك غادي نرجعوا للور وغادي نديروا زيرو وغنديروا الفاصله. اذا 0.208. دونك غادي نشوفوا دابا الطون، عندنا 5 طون. دونك كذلك الطون كاين هنايا. دونك شحال فيها ديال الكيلوغرام؟ دونك حطينا هنا 5 طون وغادي نزيدو دي زيرو حتى نوصلوا للكيلوغرام. دونك 5000 كيلوغرام. 5000 كيلوغرام. بالنسبه ل 1240 غرام، دونك هاد لو زيرو كنحطوه في الغرام، ومن بعد كنحطو لي زوطخ من قبل منه، من الرقم، من العدد. اذا شحال فيها ديال الكيلوغرام؟ دونك غنديرو فاصله هنا اي اون سوبريم هاد لو زيرو، حيت لو زيرو من بعد الارقام العشريه الصغريه. دونك غتعطينا 1.24 1.24 كيلوغرام. دونك هذا بالنسبه لهاد التحويلات. دونك دابا غنمشيو l'exercice suivant B. Relié par des flèches les valeurs qui se correspondent. إذن هنا غادي نربطو par des flèches. إذن 1.25 كيلوغرام واش هي 125 غرام؟ واش هي 1250 ملغرام؟ واش هي 1250 غرام؟ إذن غنستعملو الطابلو، غناخدو في الطابلو غنحطو 1.25 كيلوغرام. إذن هذه هي 1.25 كيلوغرام. نشوفو شنو عندنا. 125 غرام لا، 1250 ملغرام لا، الملغرام بعيد. دونك 1250 غرام نعم. إذن هذه
هي اللي غادي نربطو مع 1250 غرام. ثم غناخدو 12.5 سنتيغرام غنحطوها، اذا 12.5 سنتيغرام. اذا هنا غادي تجي بلا ما نديرو الفاصله. اذا شحال كتساوي؟ كتساوي 125 ملغرام. دونك هادي، دونك غادي نربطوها مع هادي. الحاجه اللي كتحطها في الطابلو كتبان 1.25 هيكتوغرام. اذا 1.25 هيكتوغرام. اذا شحال كتساوي؟ 125 غرام. اذا 125 غرام هي عندنا، ثم 1.25 غرام، 1.25 غرام الا زدنا زيرو غتعطينا 1250 ملغرام. دونك هكذا قلنا بيان غوليي هاد لي زونيت. دونك غادي نمشيو للسي، كلاسي بار اوردر كرواسون لي ماس، يعني خصنا نرتبو بترتيب تزايدي، يعني من الأصغر إلى الأكبر. دونك عندنا هنا 4 ديال القياسات ديال لا ماس. دابا شنو هي دونك شنو كيسكون فا فير؟ دونك عندي هنا دي زينيتي ديفيرونت، يعني عندي وحدات مختلفة. إذا خصني نوافق على الوحدات، نرجعهم متوافقين، لأن ما يمكنليش أنا نقارن 500 غرام مع هاد العدد بالميليغرام. دونك ولهذا شكون هي الوحدة الملائمة؟ دونك غادي نمشيو للوحدة ديال الغرام، غناخدو لو طابلو وغادي نمشيو للغرام. دونك هادي ديجا غرام غنخليوها غرام. عندنا هادي، إذا هادي غادي نحولوها للغرام. دونك عندنا 5632، إذن كتساوي 5.632. إذن 5.632 غرام. دابا هادي قابلة للمقارنة مع هادي، ولكن قبل ما كانش عندنا حق المقارنة لأن ما كانش عندنا نفس الوحدات. عندنا 0.51 كيلوغرام، نرجعوها للغرام، غنسيبريميو هاد لو زيرو، غتعطينا 510 غرام. ثم عندنا 12 هيكتوغرام، غادي نزيدو دي زيرو باش نوصلو للغرام، 1200. إذا 1200 غرام. إذا دابا عندي مقادير لأنني عندي الاستطاعة نعرف شكون الصغير. غنشوف غير الأرقام. إذا كنشوف هنا 510، هنا 500، هنا إذا هذا هو أصغر. إذا ما غاديش ناخد بالغرام. دونك ديك التحويل للغرام فقط ساعدني لمعرفة حقيقة القياس ديال الكتلة بالغرام، لأن هكا ما كتبانش الحقيقة، ولكن مني كنحولو كنعرفو قيمة تلك الكتلة. إذا دابا هنا شنو غناخد؟ غناخد 5632 مليغرام. شكون اللي قالها ليا؟ فاش حولت للغرام عرفت بأن هذه هي الصغيرة. عندي شكون اللي غتجي من بعدها؟ عندنا 500 غرام. 500 غرام غادي نخليها 500 غرام لأنها محولة. هنايا عندي الصفر من بعد منها غتجي 0.51 كيلوغرام. ثم عندنا 12 هيكتوغرام هي أكبر هذه الكتل. إذا on passe à l'exercice 3. Lire une masse. Donc هذا شنو هو؟ هذا هذه c'est une balance. هذه c'est une balance. من خلال هاد لا بالونس هادي غادي نعرفو الكتلة نتاع هاد لو كور اللي نازل على هاد لا بالونس. دونك كيلي لو ريزولتا دو لا بوزي. إذا دابا باش نعرف خصني نعرف قيمة التدريجة. إذا باش نعرف قيمة التدريجة راه ديجا شفناها في لي بروفات. شحال عندي من تدريجة هنا؟ عندي 1 2 3 4 5. اللي كيحسب التدريجة بهاد الطريقة عنده خطأ. مثلا كاين اللي كيجي كيقول هذه هي التدريجة، ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6، هذا خطأ. فالتدريجة هي ما بين داك جوج ديال الشرطات. هذيك هي التدريجة. التدريجة هي هاد ليسباس الفيد. إذا شحال عندي من تدريجة؟ عندي 5، وهنا عندي 800، وهنا عندي 600. إذا 800 إلا نقصت منها 600 وقسمت على عدد التدريجات غادي نعرف القيمة بالغرام ديال التدريجة، لأن هذا كيلوغرام وهنايا صفر. يعني هنايا راه هادي 200 غرام، 400 غرام، 600، 800، 1000 غرام. 1000 غرام يتيكالا كيلوغرام. إذا دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندير الفرق 200
إلا قسمناه على 5 كتعطينا 40. ماذا يعني هذا؟ يعني أن التدريجة كتساوي 40 غرام. دابا سهلت عليا المأمورية، واخا تحط ليا ليكوي فين ما حطيتيها غتجيني الأمور بسيطة. إذا هنا غنجي 600، عارف هاد التدريجة من هنا لهنا كتسوى 40، سيتادير أن الكتلة نتاع هاد لو كور هي 640 غرام. دونك ولهذا il faut faire très attention lorsque vous utilisez بحال هاد الميناءات ولا بحال هاد لي بوزي. دونك on passe à j'applique mes connaissances. masse d'un jus يعني كتلة عصير. كيفاش غادي نحددو كتلة عصير؟ دونك نبداو ببوتي تا. déterminer la masse du verre. دونك هنا في هاد الوزنة الأولى شنو وزننا؟ إذا نقصنا الكتلة تاع لو فير كي فيد. إذا شحال كتساوي من خلال هاد الكتل المعلمة اللي هما لي ماس ماركي. دونك هاد لي ماس ماركي غادي نجمعوهم. عندنا 100 غرام كنزيدو عليها 10 ديال الغرام كتعطينا 110 غرام. يعني 110 د الغرام هي كتلة لو فير كي فيد. ديدويغ لا ماس دو جو. دابا إلا بغينا الكتلة نتاع واش عندنا هنا هذا، خصنا دائما نعرفو شنو عندنا. عندنا هنا ميزان روبرفال، ما عندناش الميزان الالكتروني. يعني اون نا با لو بوطون تاغ، اون نا با ابويي. هنا ما خصناش نخلطو، دائما خصني نعرف كيسكو جوتيليز. لا بالونس كو جوتيليز هنا سي لا بالونس روبرفال. يعني هاد لا بالونس كتفرض عليا انني نقيس الكتله نتاع لو فيغ ومن بعد نفيرسي لو ليكيد اللي هو لو جو دورانج ولا جو سي با لو جو، ومن بعد نقيسهم بجوج ومن بعد نحيد الكتله نتاع لو فيغ، لان الكتله د لو فيغ انا ما باغيهاش، انا باغي الكتله نتاع لو جو. دونك لا ماس دو جو ماشي لا ماس ديال لو فيغ اي لو جو. دونك دابا هاد لا ماس هادي اللي هي 200 غرام زائد 100 غرام زائد 10 د الغرام زائد 5 د الغرام، شنو هي هادي؟ هادي هي الكتله نتاع لو جو افيك لو فيغ. اذا خصنا نطرحو منها الكتله نتاع لو فيغ فيد. دونك هادي هي هادي. دونك غنقصو منها على اساس باش نلقاو الكتله تاع لو جو فقط. الا بغينا كتله العصير فقط، اذا غنحسبوا هذا الشيء 300 310 315. اذا 315 غادي نقصو منها 110 غرام. دونك شحال غتعطينا؟ 5. اذا 205. اذا الكتله نتاع لو جو هي 205 غرام. Donc, il y a la méthode à utiliser lorsque vous utilisez une balance Roberval. Donc, غادي نمشيو لسانكيامون لا ماس دان فوليوم دو. هنا غادي نقيسو الكتلة ولكن تاع سائل. هنا كذلك ولكن باستعمال une balance électronique. Donc la question. Donc نشوفو هنا مزيان ونشوفو هنا مزيان ونجاوبو على لا كيسيون. Quelle est la masse du volume d'eau؟ شحال الكتلة نتاع الماء اللي كاين، الحجم ديال الماء اللي كاين في لو بيشير. دونك فاش كنشوف انا هنايا كنشوف زيرو، شنو كنفهم؟ كنفهم بان لو انه كانت هنا اون ماس افيشي ديفيرون دو زيرو، غنعرف بان لا بالونس الكترونيك افيشي لا ماس ديال لو بيشي. ولكن مني نرجعوها لزيرو سيتادير انهم ils appuyé sur le bouton TAR. Ils ont posé le verre ومن بعد تكاو على لو بوطون TAR باش انيلاو ديك الكتله نتاعو. دابا الا بغينا نعرفوا شحال الكتله نتاع لو دونك سي 300 غرام. علاش؟ لان محيدين منها لا ماس نتاع. هما نورمالمون خصهم يقولوها لينا ولكن كيبان ان هاد لوبيراسيون تابعه هادي جايه مور هادي. حطينا لو فير، تكينا على لو بوطون طار، رجعنا لا غوميزا زيرو، رجعنا الميزان للصفر ومن بعد عاد فيرسينا لو ليكيد وعطانا 300 غرام. دونك 300 غرام سي لا ماس ديال لو. دونك اون باس ا لا باج سويفون. لا ماس دون فارين. دونك هذا شنو كنسميو؟ هذا سي لو سوليد ديفيزي او لا نون كومباكت. اذا عندنا بول، لو بول هو الزلافه. دونك هاد الزلافه، دونك لاحظوا هنايا
هنا كاينه اون ديفيرونس على قبيله. هنا ما تكيناش على لو بوطون طار، فهنا il faut faire très attention. Donc que pouvez calculer à l'aide de ces deux mesures. اذا شنو غادي نقدروا نحسبوا بهاد جوج ديال لي ميزور؟ كيمكن نقيسوا دونك هاد جوج لي ميزور كيعطيونا جوج حوايج. كيعطيونا لا ماس دو بول، ماس دو بول في الوزنه الاولى، وكيعطيونا لا ماس دو لا فارين في الوزنه الثانيه. واش هاد الطريقه اللي استعملنا بحال اللي قبيله؟ لا، هنا ما تكيناش على لو بوطون طار. الا بغينا لا ماس ديال لا فارين خصنا نديرو اون ديفيرونس اونتر هاد لا ماس اي لا ماس افيشي لورسك لو بول اي فيد. دونك فاش كان هاد الزلافه كانت خاويه، اذا لان هاد لا ماس داخله فيها حتى الزلافه خاويه، هذا هو الفرق. بينما هنايا الكاس خرجناه en appuyant sur le bouton طار. وبالتالي هادو دو ميثود que vous pouvez utiliser lorsque vous calculez ou bien vous calculez la masse ديال un liquide ou bien un solide ou bien quelque chose comme ça. دونك هنايا الجواب على السؤال هو هذا. شنو نقدروا نحسبوا؟ نقدروا نعرفوا لا ماس ديال لو بول، ونقدروا نعرفوا لا ماس ديال لا فارين. دونك on passe à j'approfondis mes connaissances. Donc l'exercice 7. Une pesée prévisible. Donc observez les schémas de la figure. Quelle masse marquée faudra-t-il mettre sur le plateau pour la deuxième pesée. دابا السؤال هو عندنا لا بروميير بوزي وعندنا ان دوزيام، وكلهم في حالة توازن. كاين عندنا ان ايكيليبر، سيتادير ان اللي كاين هنا كيقد هنا. دابا هنايا السؤال شنو هما لي ماس ماركي اللي نقدروا نحطو هنا سويفون هاد لي بول. دونك هنايا كومون فير؟ بيان سور عندنا هنا 5 ديال لي بول، هذه هي لا ماس نتاعهم. دونك هنايا باش نعرفوا شحال غنحطوا د لي ماس ماركي هنايا، خصنا نحسبوا شحال الكتله نتاع اون سول ماس، اون سول بول. دونك عندنا 5 ديال نسميهم بول، عندنا 5 ديال لي بول. لا ماس نتاع لا ماس دونك ليكزيرسيس 7، لا ماس نتاع 5 ديال لي بول شنو كتساوي؟ كتساوي 100 غرام زائد 20 غرام زائد 10 د الغرام زائد 10 د الغرام. سيتادير كو 5 ديال لي بول شحال فيهم؟ 140 غرام، 140 غرام. إلا بغينا لا ماس ديال اون سول بول، اون ديال واحد الكرية وحدة، شنو غادي نديرو؟ غناخدو داك 140 اون فا لا ديفيزي بار 5 وغادي نلقاو اذا 140 الا قسمناها سور 5. دونك نديرو عملية حسابية، 140 مقسومة على 5 كتعطينا 28. دونك 28 غرام. دابا حنا لقينا لا ماس نتاع اون سول بول. دابا الا بغينا لا ماس نتاع دونك 2 4 6 7 8 9، دونك غادي نمشيو نحسبو لا ماس نتاعنا في بول. اذا غناخدو 9 وغنضربوها في 28. اذا شنو غادي تعطينا الا درنا ان كالكول؟ 28 فوا 9 دونك 252 252 غرام. دابا الا بغينا نحطو هنا لي ماس ماركي، شنو هما الكتل اللي غادي نحطو هنايا؟ دونك غادي نحطو 200 غرام الا كانت عندنا، يعني واحد لا ماس ماركي تكون مكتوبه عليها 200 غرام. الا ما كانتش ناخدو جوج د 100. دونك سا ديبون على شنو عندنا في الميزان دو روبرفال. دونك زائد وحده فيها 50 زائد وحده فيها جوج، ولا جوج فيهم غرام. دونك ولا هادي يمكن نجمعوها الا كانت عندنا اون ماس ماركي ديال 2 غرام. دونك غادي نمشيو دابا للميزان وغادي نحطو فيه هادشي. اذا عندنا واحد لا ماس ماركي 200 غرام، 200 غرام راه كاينه عندنا اون ماس ماركي اللي فيها 50 غرام، وعندنا اون ماس ماركي اللي فيها 2 ديال الغرام.
دونك هذا هو اللي غادي يخلق لينا ليكيليبر دون اون بالانس دو روبرفال. دونك اون باس. دونك غادي ندوزو سور لو بون على القنطرة. دابا حنا متواجدين على القنطرة باغمي تو سي بانو. اذا هاد لي بانو كاينين في القنطرة كي بريسيد ان بون، يعني جايين قبل ما ديباسي القنطرة كتلقى هادشي. il y en a donc il y en a un où c'est marqué 16 طون. اذا هنايا كاين واحد فيهم مكتوب عليه 16 طون هو هذا. دونك هذا هو دابا اللي حنا مكونسونطرين عليه. حنا لا يهمنا هذا كيعني العلو بطبيعه الحال، شحال العلو ديال الشاحنه مثلا، لان الشاحنات كيكونوا عندهم ارتفاع بطبيعه الحال ما خصهمش يدباسيو. الا مثلا كان العلو اكثر من الاخر ما خصوش يديباسي. دونك غنمشيو لا بروميير كيسيون. كيسو كو سولا سينيفي؟ شنو كتعني هاد 16 طون؟ انت غادي بواحد الشاحنه ولقيتي مكتوب قدام واحد القنطره بان مكتوبه واحد لو بون كاين 16 طون. شنو كتفهم؟ بطبيعه الحال السائقون كيفهموا هاد الشيء. دونك هنا بيان سور سا سينيفي كوا؟ هذا يعني سا سينيفي كو le pont ne dépasse pas, ne doit pas, ou là ne supporte, ne supporte pas une masse supérieure. Donc une masse ما غاديش يتحمل واحد الكتلة، une masse supérieure à 16 طون. هذا هو المعنى. يعني هذه كنسميوها لا ماس ماكسيمال، ماكس ام ماكس، اللي ما غاديش يستطيع لو بون يتحملها. يعني الا جايه واحد الشاحنه وكتحمل اكثر من 16 طون il ne doit pas dépasser sinon غادي يطيح داك لو بون. دونك ديك القنطره غادي تطيح. دونك huitièmement combien de personnes de 50 kg peuvent-elles se tenir sans danger sur ce pont؟ دابا شحال من ديال الناس ديال الاشخاص اللي يقدروا يدوزوا على القنطره او ميم طون، يعني يطلعوا فوق ديك القنطره، يعني كاملين، اما في شاحنه واما نورمالمون بدون شاحنه، لان حتى الكتله الشاحنه غتدخل. وبالتالي هنا كيقصدوا بان عندنا داك لو بون هذيك القنطره شحال ديال الاشخاص غادي يقدروا يعني يدوزوا كاملين او ميم طون وما تطيحش ديك القنطره. هذا هو السؤال، خصها ما تطيحش. دونك بيان سور كيس كون فا فير؟ دونك هنا في هاد لا كيسيون غناخدو 16 طون وغادي نقسموها على 50 كيلوغرام باش غنعرفوا شحال ديال لي بيرسون. عندنا 16 طون و 15 كيلوغرام، اذا عندنا هنا عدم توافق فاش لي زينيتي. دونك خصنا نريغلو لي زينيتي. دونك شكون اللي افضل، نمشيو للكيلوغرام ولا نمشيو للطن؟ بيان سور نمشيو للكيلوغرام سي ميو. دونك كنعرفوا بان 16 طون كتساوي 16000 كيلوغرام وغادي نقسموها على 50 كيلوغرام باش نلقاو لو نومبر دو بيرسون. دونك غنمشيو نديرو ان كالكول بوغ افونسي واحد شويه. دونك عندنا 16000 مقسومه على 50 اذا كتعطينا 320. اذا 320 بيرسون. دونك هنا 320 بيرسون يعني 320 شخص peuvent donc peuvent se tenir à cette pont. Se tenir sans danger. يعني غادي يدوزو بدون خطر. نورمالمون يعني نقدر نقولوا دونك 319 مثلا، نقدروا باش نديروا احتياط نديروا غير 319، ولكن حنا لو كالكول هادشي اللي عطانا دوك 320 الا زدنا 321 صافي. دونك القنطره ما غاديش تتحمل. دونك غادي نمشيو ل 9 اكزرسيس. كاركتيرستيك دان فييكول. لا نوتوس يعني هنا خصائص واحد لا فييكول هي واحد السياره مثلا. دونك لا نوتوس دان فييكول بورت لي زانديكاسيون سويفونت. يعني كل سياره كتلقى مكتوب عليها ولا شاحنه ولا اي حاجه كتلقى عندها بحال هادشي مكتوب فيها لا ماس افيد، سيتادير هي فارغه، ديك الشاحنه وهي فارغه.
ثم لا ماس توتال اوتوريزي، هذه هي لا ماس ماكسيمال، يعني لا ماس توتال اوتوريزي يعني كما شفنا بالنسبه ل 16 طون ديال القنطره. اذا هذيك كتسمى لا ماس توتال اوتوريزي بالنسبه لو بون. هنايا لا ماس توتال اوتوريزي بالنسبه لواحد لا فييكول. دابا لا كيسيون كيل شارج ماكسيمال بوتيل ترونسبورتي. اذا شحال الكتله الاجماليه اللي غادي تقدر تحملها دونك لا ماس شحال اللي غتقدر بوتيل اللي غتقدر تحملها لا فييكول. دونك هنايا لا شارج، فاش كنتكلموا على لا شارج يعني شحال هاد لا فييكول تقدر تشارجي، شحال تهز ديال السلعه. دونك هنا كيس كون فا فير بيان سور اون فا فير لا ديفيرونس اونتر لا ماس توتال اوتوريزي وغنطرحوا منها لا ماس افيد ديال لا فييكول. دونك لا شارج ماكسيمال. اذا دونك هنايا كنتكلموا على لا شارج ماكسيمال، الكتله لان qu'il peut le véhicule, donc qu'il peut transporter donc هنا شنو غادي نديرو؟ غنديرو une différence entre la masse totale autorisée donc 1380 كيلوغرام غادي نطرحو منها 920 كيلوغرام، وهنا غادي نلقاو بالكيلوغرام لا ماس لا شارج ماكسيمال. سيتادير الا درنا اون بتيت ديفيرونس في الكالكولاتريس غتعطينا 460 كيلوغرام. دونك اون باس ا ليكزيرسيس 10 ديتيرميني اون ماس. غادي نحددو الكتله. دونك اون افيكتوي لي زيتاب سويفونت، درنا المراحل التاليه. خدينا لو ريسيبيون فيد، لقينا الكتله نتاعو هي هذه، يعني واحد الاناء فارغ. ريسيبيون بلان دو جو دو فروي، يعني خدينا داك لو ريسيبيون ملأناه بالعصير. ريسيبيون بلان دو جو دو فروي بلوس سكر، كذلك خدينا داك لو ريسيبيون اللي حنا فيه شويه ديال السكر وعطانا هادشي. دونك ثم لو ريسيبيون فيد خاوي ولكن لي فروي اكوتي، ولكن لي فروي ما مطحونينش يعني محطوطين جانبا. دونك هنا لا كيسيون faire un schéma pour chaque pesée et déterminer. إذا هنايا لو شيما. دونك هنايا غادي نطراسيو يعني كنرسمو. دونك ريسيبيون فيد، دونك بالنسبة لو ريسيبيون فيد شحال عطانا في الكتلة؟ عطانا 270. دونك هذا هو لو ريسيبيون فيد. بالنسبة للحالة الثانية عندنا ريسيبيون بلان دو فروي، إذا ريسيبيون مملوء بالعصير دونك عطانا 483 غرام. بالنسبة للحالة الثالثة عندنا ريسيبيون بلان دو جو دو فروي زائد سكر. دونك هنا ها السكر هنا درناه مثلناه، حنا غير كنمثلو. دونك هذه هي الحالة. ثم عندنا الحالة الرابعة ريسيبيون فيد ولكن لي فروي اكوتي، يعني لي فروي كاينين جانبا. إذا من خلال هاد لي بوزي هادو، هاد الوزنات هادو، غادي نجاوبو على لا كيسيون فيغ ان شيما دو شاك بوزي. حنا درنا ديتيرميني لا ماس دو فروي. دابا شكون هي من خلال هاد الربعه نتاع الوزنات شكون اللي غتعطينا لا ماس دو فروي؟ دونك بيان سور هادي. وشنو غنستعمل معاها؟ نستعمل معاها هادي، لان خصني باش نلقى لا ماس ديال لو فروي خصني نطرح منها لا ماس ديال لو ريسيبيون فيد. سكي في ان لا ماس دو فروي اكوا سيت ايغال. دونك عندنا 632 غادي نطرحو منها 270 اللي هي لا ماس نتاع لو ريسيبيون فيد. دونك هنا غرام غرام. اذا الا درنا ان كالكول bien sûr qu'est-ce qu'on va obtenir. Donc on obtient donc 632 moins 270, donc 362 grammes. Donc هذه هي لا ماس ديال لو فخ. دونك لا ماس دو جو. دونك إلا بغينا الكتلة نتاع لو جو، لا ماس دو جو، شكون هما الموازين اللي غادي يساعدونا؟ إلا بغينا كتلة العصير، إذا خصنا، ما قالوليش لو سكر، ما داخلش لو سكر هنايا، العصير فقط. إذا غنستعمل هادو بجوج،
غادي ناخد الكتلة نتاع العصير مع لو جو مع لو فيغ لو ريسيبيون، نطرح منه لو ريسيبيون كما درنا بالنسبة لي فخوي. دونك 483 غرام غادي نطرحو منها 270 غرام. دونك والنتيجة بالغرام. دونك نديرو ان كالكول. دونك عندنا 483 غنطرحو منها 270. إذا العصير بوحدو الكتلة نتاعو هي 213 ديال الغرام. دونك لا ديرنيير كيسيون لا ماس دو سكر. دونك بغينا الكتلة نتاع السكر فقط، لا ماس دو سكر. دونك إلا بغينا الكتلة نتاع لو سكر هنا عندنا غنستعملو هادو بجوج، لأن هنا عندنا لو ريسيبيون اي لو جو، هنا عندنا لو ريسيبيون لو جو اي لو سكر. إلا طرحنا هادي من هادي غيبقى لينا لو سكر. دونك وبالتالي عندنا 517 غنطرحو منها 483. ربما نغلطو نزيدو نطرحو عاوتاني هذا من هادو بجوج، غنطرحو لو ريسيبيون دو فوا. دونك هنايا نديرو ان كالكول et on va terminer la séance. Donc 517 moins 483 donc 34. donc c'est normal. علاش؟ لان لو سكر ما خصش الكتله ديالو تكون بزاف، لان هو نورمالمون خصو يكون شويه. Donc voilà tout ce qui concerne les exercices. La prochaine fois, on va voir une nouvelle leçon intitulée, je crois que c'est la masse volumique.